بسم الله الرحمن الرحيم. أحفاد الرسول، قيادة المنطقة الشرقية وحمص، سرايا المهام الخاصة تقوم بدك معاقل الشبيحة في الفرقة 17. اللهم سدد رمينا يا رب العالمين. يا الله اتكل على الله، الله أكبر، اتكل على الله أخوي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أصور أصور. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر.